كي يكون عندك kit par exemple contrôle papier. D'accord. وكما حنا نقولوا تبغي ت régulariser في البلاد، عصرت، اسمح لي. لا معليش، نكمل. وكي تبغي كي تعاود دير demande كيما حنا نقولوا في consulat تاعنا تاع البلاد، est-ce que تسنى ال kit ينحسب لك ملي تود البلاد ولا ال kit يحسب لك منا déjà راه ميت؟ راك على kit demande تاعك، demande اللي ديرو demande visa هكا. Voilà, exactement, visa. صح، و kit. Kit papier زعما contrôle papier ماشي. Non، اسمح لي، non non. اسمح لي. ما نقولوش kit contrôle papier ولا نقولوا kit ولا parce que عندنا قلنا بلي الناس بزاف راهي تغلط، يقول لك kit. لا، لازم نعرف باش نعرف est-ce que kit ولا interdiction. الا kit donc انت ما تعرفش حتى تشوف الورق. تشوف الورق، الا kit كيما تولي خارج، ça y est، خرجت بالطياره ولا بالبابور من فرنسا ولا من هذوك البلاد اللي عطاو لك kit كيما قلت انت، الا kit. Ça y est، السلام عليكم، السلام عليكم، راك خرجت، السلام عليكم، ما عندك ni في ال consulat ni problème ni والو. Mais par contre الا كان عندك une interdiction راح يكون عندك problème. Un problème par rapport à quoi? L'interdiction. كيما حنا نقولوا خصك ت appliquer l'interdiction شحال عطاوها لك exactement. بارك الله فيك. كون جاو الناس كيما هكا كاع يفهموا، ça fait un grand plaisir. بارك الله فيك. لازم consommer la durée de l'interdiction، الا كان فيها un an ولا 2 ans ولا 3 ans ولا 5 ans ولا 10 ans، هذه هي. وإلا كان kit، انا لا قلت لك، j'ai bien précisé، الا kit، ال kit يخرج، كي تخرج يخرج، يروح ال kit هذاك. اه صاي، فهمتك. هذا هو اخويا. صاي فهمتك، parce que انا خطره contrôla وني وسمعت، غير سمعت هكذا في الراديو يهضروا، قالوا لها، قال لها راه عندها kit sans délai. معليش، كاع الناس عندها kit sans délai، كاع الناس عندها kit sans délai. بصح نقراو l'article 2، l'article 3، l'article 4، l'article 5، parce que كي تقرا في la correspondance تاع la préfecture، تقرا l'arrêt شا فيها، نقراو article 1، article 2، article 3، article 4، وكاع يجي kit sans délai، كاع يجي في l'article 1. زيد. اودي خويا علي، بارك الله فيك. فيك بارك الله يوفقك. Courage, merci beaucoup، سلام خويا. صح. مع l'interdiction شايله، l'interdiction مازال لها 6 mois، 6 mois زعما وتروح. وين تروح؟ صافي. لا لا، راني sérieux، قسما بالله، والله العظيم، وين تروح؟ ها انا راني في البلاد، ça y est. اه صح، ها هو سباق الاحداث. انا كي تقول هكا ولا لا تقول لي. بصح ما رحتش ال consulat علي، ما رحتش. معليش، ماشي مشكل، معليش، ماشي مشكل. ومن بعد كي تعاود دير la demande تاعك ت prouver لهم، ما كاين حتى problème. ما لا، ماشي ضروري نروح لل consulat ولا؟ لا لا، ماشي normal، فاهمني ولا لا؟ ما كاين حتى مشكل. ايام ما لا، خلاص ما نروح عندهم ما والو علي، ماشي. الله يحفظك ان شاء الله. Surtout هذه قالت لك ما مشيش تقابلوهم وكاع. ايوا، ماشي مشكل، الله يحفظك. هيا الله يحفظك علي خويا، بارك الله فيك خويا العزيز، صحيت. سلامة سلامة. سلام.